من الشعر حكمة. أيها الإخوة الأحباب، يا أبناء شعبنا في سوريا الجريحة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أبيات نطقت بها حين أنطقت الأحداث الشجر والحجر، فكيف بها لا تجعلني أنطق وأنا من بني البشر. أيها الأحرار، هيا للعلا نرقى الثريا، نرفع الرايات فخرا، نملأ الأوطان ريا. حطموا أصنام بغي وانشروا النور السنيا، مزقوا رسما لعلج وانشدوا الحسن البهية، وارفعوا هامات صحب، علموا الدنيا الرقيا، قد سئمنا حكم أسد للعدا صاروا مطيا، زرعوا البلدان شرا، نصبوا غرا غبيا، خالفوا الأديان طرا، فضلوا نهجا دنيا، أشبعوا التاريخ كذبا، أعدموا الصدق فتيا، وأقاموا حرب زور أضحكت طفلا وصيا، وادعوا فيها انتصارا ما له قبل سميا، حالفوا صهيون حتى ينقذوا عرشا دعيا، فأراقوا ماء وجه ليتهم رووا ظميا، واستساغوا كل مكر فغدا طعما شهيا، واسترقوا الناس قهرا عنوة فافهم جليا، عربدوا شرقا وغربا فاستوى الليث كميا، كم تخلوا عن قلاع كانت الحصن القوية، كم أراقوا من دماء ألهبت حرا أبيا، واستطابوا قمع شعب ارتدى الأمجاد زيا، هدموا بنيان عز، ضيعوا القدس القصية، ليس فيهم من يرجى خيره فانظر مليا، ليت عينا لا تراهم في صباح أو عشيا، غيبوا أحلام أنس أفسدوا العطر الشذيا، أطفأوا ومضات فكر أججوا نارا صليا، عطلوا إبداع نشأ كان بالعليا حريا،
هجروا الأخيار قصراً، عذبوا الشهم الحمية، سلبوا الدور انتقاماً، مكنوا فيها الغوية واستباحوها نهاراً، فجر الدمع سخية. لم يراعوا عجز شيخي، لا ولا حتى صبيا، قيدوا الأطيار جوا، أكبروا العيش الرخية، روعوا الأسماك بحرا، أحرقوا العشب الندية، كمموا الأفواه جمعا، حرموا الهمس الخفية، أشعلوا نيران حقد، أحرجوا الأمة البغية، أودعوا الأطفال سجنا، شوهوا خلقا سويا، قلعوا الأظفار ظلما، أنهكوا الأجساد كيا، أوجعوا الفتيان ضربا، كسروا عظما فتيا، أودعوا الأحياء قبرا، أجروا الدمع العصية، رملوا النسوان بغيا. إي وربي يا أخيا، يتموا حرا وعبدا، قطعوا القلب البريا، أفزعوا دقات قلب تذكر الحي العليا، أخرسوا آهات ناج، فتتوا كبدا طريا، واستلذوا ذبح طفل، واستلذوا ذبح طفل كان للأم رضيا، كم أخاف من جنين أمه تحصي العصية، كم أجاعوا من وحوش هاجمت شيخا تقيا. ثم لما أدركته أذعنت باتت جثيا، كم دعونا خاشعين نسأل الله الولي، كم بكينا ضارعين نرتجي ربا غنيا، كم سكبنا من دموع حركت نهرا طميا. فاستجب ربي دعاء، فاستجب ربي دعاء، وارفعا ظلما عتيا، وارحم الداعين فضلا، وارحم الداعين فضلا، كن بنا ربي حفيا، كن بنا ربي حفيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الشعر حكمة.